يوفي، يوفي، يوفي قوم، قوم حبيبي يوفي، لا تتركني لحالي بهالدنيا يوفي. يوفي طلع، امك اجت لعندك، بترجاك بترجاك فيك، ما فيني اعيش بلاك ابني. أنيتا لوثرا، مقبوض عليك بتهمة قتل المرحوم كونت سارنا. نعم، شو بدك تعمل؟ شو هالحكي هاد هلا؟ ابني يوفي مات وأنا أمه أجيت لودعه، هي آخر مرة رح شوفه وأنت جاي تتهمني وتعتقلني هلا؟ أنت ما عندك قلب. يوفي، يوفي أنت عايش حبيبي؟ إيه يوفي أنت عايش ابني حبيبي. أنت عملت كل هاد مشان يمسكوني؟